الدراري، باش نجيكم من الاخر، هاد اللعيبات ديال هاد les pages اللي ولاو تيدوروا دابا خائن، تيديروا مزيكا ديال الحب وديال هادي، انا ما عندي حتى شي relation، عمري ما، déjà traumatisé من les relations، عندي فوبيا. ما عمري تصاحبت مع شي وحده، ما عمري كنت نبغي شي وحده. وحده كاع رداتني toxique، كاتبه عليهم ما عطاش قلبها لواحد toxique. خوتي، الا جيتو تقلبوا في حياتي غتلقاو عندي شي لعيبات خاصني نكون ملاهي معاهم، مشاكل كثار من التخربيق هذا ديال نتصاحب ولا هادي. من هادشي هذا كيديروا الظرافات ديالي، فهمتي؟ حتى هادوك الناس اللي درت لهم publicité لهاد الجاكيطات هادو مشاو صوروني بلا خباري، انا كنصور كليب، فهمتي؟ نطو صورتو. ما بغيتش نهضر معاكم، mais هادي الظرافات ديالي اللي درتها ليا، parce que قبل ما تحط الفيديو normalement تجي عندي تشوفني واش غادي ن accepter ولا لا. ماشي انا كنصور كليب تنوض انت تصور ليا فيديو تحطو، ينوضوا الناس يبقاو ي partager وهذا خائن، هذا toxique، هذا هادي. الدراري، انا م visé على شي لعيبات خارج هذا النطاق ديال les relations، ديال الحب، ما كنفكرش في هادشي. هادي حاجه. ثاني حاجه، شي ناس دابا اللي ولا اي واحد باغي يطلع الفيديو تيدير تصويرتي وتيبقى يسب. صاحبي، ما تبانش واعر الا درتي تصويرتي وبقيتي كتعاير فيا. طلع راسك براسك، فهمتي؟ حيت انا كنبقى نشوف دوك الفيديو تنبقى نضحك، فهمتي؟ حيت تبان فيكم الحسد والسم، وسبحان الله حنا العرب تنبغيو ناكلو بعضياتنا، فهمتي؟ باش خص ضروري نجرو بنادم لتحت، فهمتي؟ وهادشي اللي كاين. وانا راه ما عندي حتى شي relation، ما كندير معايا حتى شي حاجه. عندي مشاكل فخير، الا قلبتي ليا في حياتي غتلقى عندي مشاكل، فهمتي؟ عندي شي لعيبات اللي ضاريني في حياتي، اللي باقي ما خرجتش منهم، فهمتي؟ يعني قلبوا في حياتي غتلقاو شي لعيبات فين تلاهاو، فيش تهضروا. علاش ما كتهضروش على شي حوايج اللي خاصكم تهضروا فيهم في حياتي؟ حتى الا بغيتي تهضر عليا وتطلع الفيديو، هضر على شي لعيبات اللي خاصك تهضر عليهم، فهمتي؟ هضر على شي لعيبات اللي كاينين، تقولوا شي حاجة ما كايناش وديروا مزيكا ديال الحب وداك التخربيق. هضروا على شي لعيبات اللي vraiment كاينين، ضاريني وضارين بزاف الناس. ما تبقاوش تهضروا في التخربيق، حيت انا فاش تنهضر في شي لعيبات اللي كاينين، فهمتي؟ ما كنهضرش على الخاوي ولا كنهضر عا باش نطلع الفيديو. وهادشي اللي كاين، والدراري تهلاو، adiós.